بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم مع سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامنتال 2 أو ما يعرف لا ماشين بلي ماشين إلكتريك. اليوم إن شاء الله مع التمرين الثاني سور لا ماشين أكورو كونتينيو. في هذا التمرين عندنا ان موتور أكورو كونتينيو à excitation indépendante. دونك أول معلومة عندي excitation indépendante. كما تعلمون عندي 3 types d'excitation: indépendante, shunt, série. Et constante. L'excitation elle est constante, معناها le flux est constant. هذه بعد نحتاجها كثيرا في التمرين. On néglige sa réaction d'induit. Il a une résistance R de 0,2 ohm et elle est alimentée sous une tension de 38 volts. Et constante, هذه أيضا constante مهمة جدا نحتاجها من بعد. À charge nominale, donc le fonctionnement nominal, l'induit est parcouru par une intensité de 5 ampères. Et il tourne à la vitesse de rotation de 1000 tours par minute. La première question, calculer la force électromotrice de l'induit. Donc, E. Calculer le moment du couple électromagnétique, donc TE1. Deuxièmement, par suite d'une variation de l'état de la charge, donc la charge et l'intensité, au 3,8 ampères. Calculer dans ce cas le couple électromagnétique TE1 جديد ou calculer la nouvelle vitesse de rotation جديدة. من أجل حل هذا التمرين نديرو ما يلي. أول حاجة أنا مطلوب مني نحسب لا فورس إلكتروموتريس. دونك لازم عليا نستعمل ليكواسيون دو طونسيون تاعي اللي تقول U تساوي RI بلس E. نجي نراجع التمرين تاعي نلقى U عطاو هذه، لا ريزيستونس عطاو هذه، le courant عطاوه لي. Donc il suffit de calculer E التي ستساوي U moins RI وعليكم بالتطبيق العددي. بالنسبة للسؤال الثاني اللي هو الكوبل إلكترومغنيتيك، طبعا راح نستعمل لا بيسونس. علاش نستعمل لا بيسونس؟ لأنه أنا نعرف بلي لا بيسونس إلكترومغنيتيك تساوي لا فورس إلكتروموتريس فوا لو كورون وتساوي كذلك لو كوبل إلكترومغنيتيك فوا لا فيتاس دو روتاسيون. أنا نلاحظ بلي هذا وين حسبتها لو كورون عطاوه لي، لا فيتاس عطاوها لي. دونك فاسيلمون إخواني نقدر نكتب لو كوبل électromagnétique est égal à E fois I sur la vitesse. وما عليكم كذلك إلا بالتطبيق العددي مع التنبيه إلى التحويل. لا فيتاس عطاوها لنا 1000 تور بار مينيت، لازم عليكم تضربوها فوا 2 بي باش التور يولي راديان، تقسموها على 60 باش السرعة تحول إلى راديان بار سكوند. إذا هذا فيما يتعلق بالسؤالين تاع لا بروميير بارتي. الآن نجو لا دوزيام بارتي، بحيث أننا تغيرت لا شارج وتغير لو كورون ويطلبوا منا نحسبوا لو كوبل إلكترومغنيتيك الجديد. طبعا هنايا واش راح نديرو؟ راح نعتمدوا على اللي قلتها لكم مقبل. هذه مهمة جدا اليوم نحتاجوها. واش معناها؟ كلكم تعرفوا أن لو كوبل إلكترومغنيتيك، هذا كتبناها، مازال ما كتبناهاش، لا يساوي K فوا لو فلو فوا لو كورون. هذه كلكم تعرفوها. مادام لو فلو كونستون دونك هذا كامل يولي إي كونستون، دونك ما تغيرش. واش معنى ما تغيرش؟ معنى تي ان 1 فوا لو كورون اي 1. نقدر ثاني نكتب تي ان 2 جديد يساوي ك في الفلو، لأنه ما تغيرش، حاجة ثابتة، اي 2. دوكا واش ندير؟ هذه نقولو سي لا دوزيام إيكواسيون وهذه نقولو سي لا بروميير إيكواسيون. واش راح نديرو إخواني الكرام؟ راح نقسمو 2 على 1. راح نقسمو 2 على 1. دونك راح تجيني تي 1 2 تقسيم
تي او ام 1 تساوي ك في الفلو فوا لو كورون اي 1 على ك في الفلو فوا لو كورون اي 2. نختزلو هذه مع هذه تبقى لي تي او ام 2 تساوي اي 1 عفوا هنا اي 2 ياك اي 2 على اي 1 رجع قسمت 2 على 1 دونك اي 2 sur I1 fois T1 1 وهذا كلهم عندي هذا 3.8 وهذا 5 وهذا حسبته في التمرين السابق. وبهذه الطريقة نكونوا حسبنا لو كوبل إلكترومغنيتيك. بالنسبة لا نوفيل فيتاس دو روتاسيون تقريبا ندير نفس لا بروسيدور. أنا نعرف باللي E تساوي K في الفلو فلا فيتاس دو روتاسيون. دونك إذا قلت 1 سي 1 نفس الشيء بالنسبة ل E2 تساوي K في الفلو فلا فيتاس 2 لا فورس إلكتروموتريس 2. بنفس الطريقة راح نقسم 2 على 1. دونك واش راح تعطي لي إخواني الكرام؟ راح تعطي لي لا فيتاس 2 سور لا فيتاس 1 تساوي بون نختزلو الكوبل مع الكوبل تبقى لنا E2 سور E1. الشيء اللي يستلزم أنه E2 عفوا لا فيتاس 2 تساوي E2 sur E1 sur la vitesse U. هذه عطاوها لي هذه حسبتها من قبيل بقى لي كيفاش نحسب E2. E2 سهل جدا كيفاش تحسبوها. E2 نعاود نرجع ليكواسيون دو طونسيون تاعي U تساوي R I2 بلس E2. هذه عطاوها لي 38 هذه عطاوها لي 0.2 هذا عطاوه لي 3.8 وهنا نحسب دونك نقدر نحسب فاسيلمون O2. تسقسيني علاش كاع رديت لا ميم طونسيون على جال قالوا لنا في التمرين. نعاود نرجعو للتمرين. نعاودو نرجعو للتمرين إخواني. يقولوا لنا إن طونسيون كونستانت. مادام إن طونسيون كونستانت دونك كي تغير لا شارج هي ما تغيرش. إذا كان هذا الحل تاع التمرين الثاني سور لا ماشين ا كورون كونتيني. نتمنى أنه يكون سهل وبسيط ومفهوم. إلى تمرين آخر إن شاء الله. أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.